وهي وصفة المحلاية الشامية مثل ما طلبتوا. متابعيني بيتدللوا. رح أعطيكم المقادير اللي بتعمل تقريبا 7 كاسات محلاية متوسطة الحجم. طنجرة على البارد أخذت لتر و200 مل حليب سائل مع 300 مل كريمة سائلة، يعني المجموع صار لتر ونص. حطيت عليهم 7 معالق أكل نشا بدون ما يكونوا معباين، مع 8 معالق سكر، واللي بحب ينقص أو يزيد السكر حسب الرغبة. منحرك المكونات كلها على البارد كتير منيح، وبنرفعهم على النار مع التحريك المستمر، وكتير ضروري إنه نحرك تحريك مستمر لحتى ما تكتل معنا المحلاية. بالنسبة للمنكهات، أول ما بلش يتقل عندي خليط المحلاية ضفت ربع كوب ماء زهر مع ظرف فانيليا، وحركت كتير منيح لحتى غلت المحلاية غلوتين هيك على الخفيف، طفيت عليها النار وصبيتها بصحون التقديم. وأكتر الناس بتحب تحط مستكة عربية كمان، هذا الشي بيرجع لكم.